السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بكم من جديد. تعالوا النهاردة هنتعلم عن حاجة مهمة جدا جوه جانجو، هي الأدمن بانل. طيب بداية، إيه هي الأدمن بانل وإزاي يدخل لها؟ هي دي البانل اللي أنت بتتحكم منها كأدمن في كل الموقع، وخاصة الأجزاء الخاصة بقواعد البيانات، إنك تضيف بيانات، تحذف بيانات، أو تعدل عليها بطريقة سهلة وبسيطة، بصفحة كل الناس ممكن تفهمها بسهولة جدا وجاهزة عندك. أنت ما بتعملش فيها أي حاجة، أنت بس يا دوب بتفتحها. طيب إزاي أدخل فيها؟ لازم تكون يوزر وليك الصلاحيات إنك تدخل. طيب إزاي ده هنعمله؟ بنعمل حاجة اسمها سوبر يوزر. نعمل السوبر يوزر، بنحط لنا يوزر نيم وباسورد، وممكن بعدها ندخل على الصفحة دي. يلا نعمل كرييت السوبر يوزر. خلينا بس نوقف السيرفر علشان نكتب هنا، وهنعمل بايثون manage.py create super user enter. انا كتبت بايثون غلط، نعيد تاني. بايثون manage.py create super user. ايوه، نشوف بقى الايرور اللي طلع عندنا هنا ايه. بيقولك ان مفيش تيبل اسمه auth user. auth user ده اليوزر ريجستريشن او الاوثنتيكيشن الجاهز في جانجو، بس لسه مش موجود في قواعد البيانات. علشان كده مش راضي يعمل لنا يوزر، هو مش لاقي جدول يحطك فيه. طيب خلينا نفهم حاجة بسيطة. في ملف السيتنج هنا انا في عندي حاجة اسمها داتابيز اللي بتيجي ديفولت في جانجو هي الاس كيو ال لايت. تمام، فانا دلوقتي عاوز اعمل جدول الحاجات اللي جانجو اصلا كاتبه الكود بتاعتها ومجهزاها، بس عاوز اعمل لها جدول في قاعدة البيانات اللي عندي دي اللي هي هنا موجودة. طيب بنعمل ده بأمرين. بنعمل بايثون manage.py حاجة اسمها make migrations. تمام، انت بتقول للجانجو يلا انا عندي شوية جداول اعمل المايجريشنز بتاعتها، وبتضغط انتر. بعد كده هنكتب نفس الامر بايثون manage.py بس migrate. كلمة migrate هتبدأ تعمل لك الجداول. يلا هنضغط ونشوف ايه اللي هيحصل. تمام، شايفين كل ده applying auth 12 11 10 sessions، كل دي جداول جاهزة في جانجو. احنا دلوقتي بس حطيناها جوه قاعدة البيانات، احنا ما كتبناش اكواد في دي خالص، هي دي جاهزة. احنا كل اللي احنا عملناه احنا طلبنا من جانجو ينقل لنا الاكواد ديت لجداول جوه قاعدة البيانات علشان نقدر نستعملها. يلا نرجع تاني بقى ونعمل create super user. دلوقتي ما اداليش ايرور ولا اي حاجة، قال لي اكتب اليوزر نيم، انا هكتبه ايه، ايميل ادرس ايه at myblog.com، يعني كايميل بس اي حاجة يعني، مش لازم حاجة حقيقية دلوقتي لان احنا بس بنجرب. باسورد again. هنا بقولك ان الباسورد قصيرة لان انا كاتب بس حرف واحد، وما بيظهرش هنا، ده للامان وللخصوصية. فانا بقول لي password validation and create super anyway، هقول له yes. كده خلاص عندنا السوبر يوزر created successfully. يلا بقى نروح الموقع ونشوف ايه الادمن بانل. انا لو حطيت هنا سلاش وحطيت ادمن، انا لازم اشغل السيرفر. كنا بنشغله زي بايثون manage.py run server. كده اشتغل عندنا خلاص.
دي صفحة جانجو ادمنستريشن، صفحة جاهزة احنا ما عملناش فيها اي حاجة. حط اليوزر نيم اللي انا لسه عامله دلوقتي، لوج ان. دخلنا في السايت ادمنستريشن. انا في عندي هنا بس الاوثنتيكيشن، الجداول اللي احنا لسه عاملينها حالا فيها اليوزرز. انت ممكن تدخل، ده اليوزر اللي انا عملته وهو موجود هنا كستاف لانه سوبر يوزر. لو دخلنا عليه هنا هنلاقي الباسورد بتاعنا. هنا هنلاقي ان البرميشنز اللي موجودة لليوزر ده ان هو اكتف ستاف وسوبر يوزر، لانه السوبر يوزر اكيد معاه كل الحاجات التانية. كل دي حاجات هنفهمها مع الوقت بإذن الله. بس نرجع تاني هنا لليوزرز. انت هنا ممكن تعمل اد يوزر، ممكن انت تحط يوزر نيم وباسورد وكونفيرم وتحط البيانات بتاعته وتنشئ اليوزر. فانت عندك الصفحة دي بتتحكم منها في كل حاجة. تمام. ممكن تحذف يوزر، ممكن تعمل له تخليه مش اكتف. هنا بتتحكم في كل حاجة. والصفحة دي اللي بيظهر فيها الجداول بتاع قواعد البيانات عندك، بس بدل ما تظهر زي اكسل شيت هنا بتظهر بطريقة منظمة. ممكن تضيف، تعدل، تزود براحتك خالص وبكل سهولة. أشوفكم الفيديو اللي جاي وهنبدأ نعمل جداول البيانات الخاصة بينا اللي احنا هنكتبها بإيدينا. سلام.